مساء الفل عليكم أو صباح الفل لو بتتفرجوا بدري عليا في أول حلقات برنامج. تخيل كده، في الحلقة الأولى هنبدأ بسؤال بسيط لكن غريب شوية. تخيل كده لو العالم كله فجأة بقى أبيض وأسود. والله كل حاجة حوالينا من غير ولا نقطة لون، هتحس بإيه؟ خليني أخدكم كده معايا في رحلة خيالية شوية. تخيل بتفتح عينك الصبح تلاقي الدنيا كلها لونين، أبيض وأسود. مفيش سما زرقاء ولا شجرة خضراء ولا اللون البنفسج في الورد اللي انت بتحبه. حتى هدومك مهما حاولت تنسقها هتبقى لونها يا أبيض يا أسود. هتحس بإيه؟ الدنيا هتبقى أهدى؟ طيب هتبقى أبسط؟ ولا هتحس إنك عايش في فيلم قديم تايه ومش لاقي حاجة تربطك بالحياة؟ اللي يمكن كتير مننا مش بياخد باله منه إن الألوان دي مش مجرد شكل حلو أو منظر يسر العين. الألوان ليها تأثير نفسي وعاطفي رهيب علينا. عارف إن في علم اسمه سيكولوجية الألوان؟ العلماء أثبتوا إن كل لون بيأثر على مزاجنا وطريقة تفكيرنا. يعني الأحمر مثلا بيحرك العاطفة والطاقة، عشان كده دايما بنشوفه مرتبط بالحب أو الشغف. أما اللون الأزرق بيرمز للهدوء والسكينة، والأصفر لون التفاؤل والطاقة الإيجابية. وعشان كده لما الشمس بتطلع بنحس إن اليوم كله هيبقى أحسن. تخيل بقى إنك عايش حياتك من غير التأثيرات دي كلها. يعني الشمس موجودة بس لونها مش أصفر، والبحر هادي لكن مش شايف زرقانه. حياتك كلها هتبقى زي الصور القديمة بنشوفها بالأبيض وبالأسود. يمكن شكلها جميل شوية في الأول، بس بعد كده هتحس إن في حاجة ناقصة، في حاجة غلط يا جماعة. طب تعالوا نتفق على حاجة. لو كان عندك فرصة إنك ترجع لون واحد في العالم هتختار إيه؟ الأحمر للحب ولا الأزرق للهدوء ولا يمكن الأصفر اللي هيديك طاقة إيجابية؟ خد كده لحظة وفكر، لأن كل لون مرتبط بشعور. اخترت خلاص؟ طيب هل لو انت اخترت اللون ده معناه إنك بتضحي بباقي الألوان التانية؟ عارف إن الألوان بتعلمنا إن الحياة مش أبيض وأسود؟ الحياة مليانة درجات وأطياف، وكل لون بيضيف لمسة جديدة ليها. ولو فكرنا بجد هنلاقي إن الألوان دي مش بس مناظر حوالينا، دي حياة كاملة. مفيش لون أهم من التاني، لأن كل لون بيمثل جزء من اللي بنحسه أو بنعيشه. وفي النهاية كل لون حوالينا له معنى وله تأثير في حياتنا، حتى لو إحنا مش بنلاحظ ده كل يوم. الألوان دي نعمة كبيرة يا جماعة. تخيل كده العالم من غيرها، مش بس شكله كان هيبقى مختلف، حياتنا نفسها كانت هتبقى ناقصة. وعشان كده المرة الجاية لما تيجي تبص فيها على حاجة بألوان مبهجة، افتكر إنها أكتر من مجرد شكل جميل. افتكر إنها الحياة نفسها.